السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعيني الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم جبت لكم وصفة لإزالة هيجان السعال أو لتهدئة السعال أثناء الليل أو أثناء النوم. هذه الوصفة متوفرة بكل بيت وجدا بسيطة. الوصفة عبارة عن نوتيلا أو الطحينة اللي احنا نسميها بالعراق الراشي. تستخدمون ملعقة واحدة من النوتيلا أو تستخدمون ملعقة واحدة من الراشي أو الطحينة أثناء هيجان السعال. راح تساعد كل شوية على تهدئة السعال، لأنه النوتيلا والطحينة يحتوون على مادة دهنية فراح تساعد على تلين الصدر. هذه الوصفة أستخدمها دائما أنا لأطفالي وعائلتي، فحبيت أشارككم بها. أنا لا طبيبة ولا طب أعشاب، فقط مجرد شغلات أستخدمها بالبيت، فأحب أفيد الناس حتى يستفادون منها. أكو وايد ناس يحتاجون هيج وصفات، فحبيت أشارككم بها. إن شاء الله يا رب تنال إعجابكم. إذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسون من اللايك والاشتراك ليصلكم كل جديد من قناتي. والسلام عليكم ورحمة الله.